المشاهدين، ها الحرشه ديالنا دابا تبارك الله وجدات، ما نقول لكمش ديال غرباوه. دابا ان شاء الله غادي نقلبوها. وي وي يا تحرجي يا خويا. اش درتي؟ قلبتيها؟ عولنا عليك حرشه. يا تحرجي الله على الحرشه الله. وما نقولش لكم ايوا خوتنا المشاهدين، عولنا الحرشه اللي نديرو بها كاسكرو. هاي الاخرى. وسمحوا لينا نعوضوا لكم في الفيديو الجاي. هما تعودي عليهم في الفيديو الجاي، وحنا شكون اللي يعاودنا كاسكرو ديالنا دابا؟ خليفه على الله، ما عندنا ما نديرو. الصينيه صغيره على المقله، شي واحد كيديرها قد راسو تيولي. الصينيه دايزه عواشر، دايزه صغيره على المقله صافي، دايزه عواشر. سمحوا لينا المقادير راهما هادو. السلام عليكم خوتي المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ اموركم مزيان؟ كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير، وكنتمنىكم تكونوا في صحه جيده وجديده ليكم ولوالديكم، اي واحد عزيز عليكم. اليوم ان شاء الله حنا خارجين الطبيعه، ويلا هو معنا. ومرحبا ومئة الف مرحبا. مرحبا بالمتتبعين ديالنا الزوينين العزاز وغاليين، فين ما مشينا كنديوكم معنا. ما تنساوش البارطاج، الله يجازيكم بالخير، واللايك والضغط على الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. ديما معكم انسه في الباديه بالجديد. اليوم جات عندي اغوستي ولوستي وبنتها ومخرجاهم من الطبيعه، ومرحبا ومئة الف مرحبا. وتمتعوا معنا في الطبيعه اليوم تبارك الله. راه الدنيا غزاله هنايا، هاد البلاصه كيقولوا ليها شاله. السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير على خير بصحه جيده. واليوم خرجناكم للطبيعه غنمشيو شلال خوتي. تبارك الله الدنيا غزاله هنايا، وما كرهناش بالناس ديال الخارج، راهم قنطانين يتمتعوا معنا في هذا الفيديو. والبارطاج واللايك الله يجازيكم بالخير، وها حنا معكم ديما بالجديد. ايوا خوتي المشاهدين، مرحبا بكم معنا ومئة الف مرحبا. طبيعه شنو ديري بهاد الكروسه؟ هذه غنديرها كوزينه. مع جينا هنا لقينا تبارك الله الربيع، ما نقولش لكم تبارك الله الربيع، بغينا نحطوا الفورنو، خفنا نديروا شي حاجه ماشي تاليه. دابا كنقولوا هذه غنديرها كوزينه ان شاء الله، وتبعوا معايا. هذا الشيء ملصق، شي لاصق، شي حاجه ما هياش غادي نديروا لها هكا. فينا رضا وقلت الربع. انتم خوتي المشاهدين تبعوا معايا كوزينه واعره. كروسه تنفع لنا، تجيب لنا الباكاج، تجيب نردوها كوزينه عندكم نتوما بحال هاد الكروسه هادي. واخا طيروا تبعيا ما تبقاوش بحالها. غنمشي نجري. ايوا خليكم معايا خوتي على ما نطيب الكوزينه، خليكم معايا. مرحبا بالمتتبعين ديالنا، مرحبا بكم معنا في هاد الطبيعه. ما كرهناكمش تكونوا معنا. اسيا خالتي الريفيه، كلكم المتتبعين ديالنا الزوينين، والله ما كرهناكم تكونوا معنا. اليوم درنا الفيسه طيبناها في الدار، جبنا لهنايا الطبيعه. دابا انا درت الفيسه تسخن، وشوفوا تبارك الله الطبيعه كيفاش دايره. ها البديرات حدانا، ها رفيسنا. قلتي لي التخوات تبارك ما الله التخوات ما هو دايرين واحد الدجاجه نتوما موالين الخير تبارك الله. ما نقولش لكم، انا ديما هذه الطبيعه فيا. كنقول الراجلي ملي تجي الوالده جيب اصغر دجاجه، وملي تجي غوستي جيب اكبر دجاجه. ايوا دابا راه نتوما دابا تتابعوا معنا وتشوفوا الدجاجه تبارك الله. ما نقولش لكم ما نقدوش حتى ناكلوها في الصراحه. تقديت عبد الرحمن تبارك الله سخي وجيد جيد جيد تبارك الله. ما نقولش لكم، وانتم غتتبعوا معنا حتى الفيديو حتى الاخر، وتشوفوا تبارك الله الدجاجه اللي جاب الوالده ديالو اللي تغدى بها هي والاخت ديالو. ما نقولش لكم تبارك الله نعمه التقديه. وانتم معنا في الطبيعه ان شاء الله. حنا مالي جبتها مجيفه، جبتيها قلت لي كيلو ونص، وفي الاخر دار ليا 2 كيلو ونص. رابعه ما كاملاش فيها هذيك الدجاجه، رابعه ما كاملاش عباد الله. انتم غتشوفوا معنا باش تعرفوا راه
معنا خوتي على ما نسديو. وها نتوما معنا ومرحبا بكم. اللي بغى يجي عندنا مرحبا. نتوما الكوزينه كروسه دينا كوزينه، جبنا المقراج وجبنا كل شيء تبارك الله. هنا ندوزو البوطة معاكم. بوطه بدنا نجيبو البوطه كبيره، جبنا البوطه مش عارفه. وجانا وجا تماره جبنا البوطه اللي معمرين على البارح. ايوا هادشي اللي كاين. الا خبينا عليكم شي حاجه الله يعطينا شي حاجه. والبقيرات راهم فينا هما. هادو راه البقيرات ديال العكوزتي جابتهم من الصويره. انا كنفيد هاد مرحبا بكم المتتبعين. قيلا عرفتي شنو غنسدي هنايا؟ غنسدي سدي عارف جيبي حتى الاولانيه. عرفتي على جوع جاني صافي. هيا زينات الذي ماشي على داك العجين غادي يصدك عينك. هكاك تيجي كلينه بارك فين هو؟ الله يخليهم لمواليهم. فين هو؟ بالربح فين هو؟ وبالخير وبالبركه. فين هو ماما؟ هذاك العجين اللي من الليل. مام يلا زيد تغداو. وكما كتشوفوا خوتي التريد تبارك الله. قرب الكاميرا لهنايا. صايبت التريد في الدار وفرت انا كنطيب وعكوزتي ولوستي كيفرتو. كتشوفوا تبارك الله. هو درناه بالتريد وما كرهناكمش تكونوا معنا. والله الا راكم عزاز وغاليين. انا خوتي دابا بعد جنبي علينا معاه. شويه. هاتي تنقاد تنوصلوا للدجاج. تما ها عرفيستنا وجدات. هادي زوينه مع الروس. الرواس خونا انسه. ايوا خليكم معنا خوتي. ها انتم اخوتي دوروا تشوفوا الدجاجه الله يجازيكم بالخير. ما تقولوش انسه كذبات عليكم. ها انتم راهي فين هي؟ راه ها هي. لا راه هي هي صح. فين هي؟ ها انتم اخوتي شتوها قداش اكبر دجاجه اكبر دجاجه. ها انتم باللوز ديال هذه ما عمرها الدجاجه هذه بعدا عمرها ما دازت عندي في الدار. تا شافها حيد راسك. قرب الكاميرا لهنا باش يشوفوا الدجاجه باش يعرفوا راك سخي. قرب الكاميرا لهنا. هاي ها انتم اخوتي ها انتم اخوتي. واش شو؟ هاد الدجاجه هادي قلت لكم؟ اكبر دجاجه. هادشي راه ديما فيك الملاحظه بزاف. دابا المشاهدين غيخليو لنا في التعاليق واش هذه دجاجه ولا فلوسه. الدجاجه هذيك هي شوف كي كتبان قداش تبارك الله وصل على النبي. درس ديال الثومه كبر منها. ايوا خوتي والله ما كرهناكم تكونوا معنا. الدرس ديالتهم اكبر منه. خوتي المشاهدين دابا راه درت الماء كيطيب. جيت غادي نصايب الحرشه. الحرشه في الطبيعه. نعطيكم المقادير الطريقه اللي كنصايب بها انا. عندنا تقريبا معلقه كبيره ديال العسل. بسم الله. الملحه. ايوا والبقره جايه عندك يا خالتي. يا خالتي طفرتيها قاعده شمات بك ريحه البلاد. ايوا خوتي درت العسل ودرت الملحه. دابا غادي ندير الزبده. الزيت نسيناه ما جبناش وما حداناش حتى الجيران طلبوا من عندهم الزيت. شوفي نعيمه جارتك واش حداها. ايوا نعيمه جارتي واخا قطع ما تعطيش داك نعيمه جارتي حتى انا اللي عارفاه. وفدوه اللي كتقول ليها تعطيني ديك الحاجه تقول لك خيرك سابق فيا. وفدوه جارتك. حتى واحد فيهم ما
هما مزيانينش، واحد هو اللي يخرج معاهم منين يشعل العيد. عيطي لا غيتها تاعي. غيت الله يعمر لي الدار وخالتي رابحه وخالتي الزهره ومسعوده، خالتي مسعوده، ما نعيمه وفدوره ما مزيانينش. ايوا خوتي كما كتشوفوا خليكم معايا على ما نخلط الحرشه. خليكم معايا. الراجل عندي راه كينعس. خالتي مسعوده شنو كنتي كتقول لها ساعد ملي كنتي صغير؟ لا لا الله يغفرك. واش داك كيدير الخماره؟ دارت الخماره. لا تعطيكم الجبن تعطيكم الجبن والسمن زوج ايوا ها حرشتنا دابا وجدت، غادي نديروها طيب. ايوا خوتي كما كتشوفوا هي كيكه جاب الله، جبنا كيكه معنا صايبتها بنت لوستي. اما كون ما جابتش كيكه كانوا غيبقاو بلا كسكروط. قالت الحرشه ديال الطبيعه، الحرشه ديال الطبيعه، ما صايبكم الحرشه ديال الطبيعه. وبنت لوستي جايبه الشكلاط قالت لك غادا تاكل بيه الحرشه. هو كل الحرشه في الطبيعه. واش الحرشه كي جات شي واحد، انا خوتي ما عمرني صايبت الحرشه في الطبيعه. دهنيها بالشوكولاطه. انا موالفه نصايبها في الدار وانا جداني الطبيعه. دابا خوتي انا ما مولفاش قلت لكم نصايب الحرشه في الطبيعه، انما بقات في الكوزينه نجيب البوطه والمشكله الطابليه من الفوق. اللي شاف الطابليه يقول هنا نبات. ايوا ان شاء الله نعوض لكم غدا ان شاء الله في الفيديو ديال غدا غادي نصايب البنت لوستي الحرشه تفطر بها ان شاء الله. كنتمنى طيح عاوتاني من البوطاجي لتحت.